خوتي، راكم تشوفوا في هذا التل. الانسان اللي قدامكم jamais في حياته شاف التل. شنو؟ jamais في حياته شاف التل. اليوم غادي يصب التلج في واحد الولاية، حاجة باينة اللي نروحوا لها. زعما تنجموا تعرفوها من هذا الفيديو. مادام راح التلج، حاجة باينة اللي نبدلوا اللبسه تاعنا، وكيما هكا رانا واجدين في ال direction والادوات ودروك destination. شكون انت؟ انا خايف. انا خوك، انا سوابر، انا سوابر. خرب هو، انا تضرب فيا. اسمعني. تضرب فيا، تضرب فيا. راني رايح للثلج. ستك خاين خويا، راح للثلج، راح للثلج، ما عيطليش. اي. انا ما عيطليش. غدوه واش عندك تو؟ نقرا. هيا روح تقرا. راه 10 تاع الليل، كملنا directement ال bus اللي غادي تمشيو به 6 سوايع ونص في الطريق، وحاجه باينة خوتي طريق complet، ما كاش الكاع. A few moments later. مور ما عندنا مرقات، خصنا نضربوا فيها قهوة، جبنا فيها mini mille-feuille ب7000. المهم خوتي، اسعار تاع l'aéroport ديال. واخيرا رانا وصلنا، نشوفوا bien الطريق اللي نروحوا معاها ونتكلوا على ربي. في طريقنا حنا نمشيو لقينا الشواده، لقينا هاد التليفريك اللي بناها الاستعمار الفرنسي، ولكن للاسف الى يومنا هذا ماشي يخدم. ماشي يخدم، شنو نديرو؟ نربوا الجومبا في العقبة. صح معليش، الجومبا تستاهل تعذبها على جال المنظر كيما هذا. وزيد شاه راني جيعان، الفطور هذا مع قاعدة كيما هذه يحسدوك عليه. بصح كاينه حاجة ما على بالكمش، هذا الجبل اللي رانا فيه اسمه منبع الخنزير البري. واه اما ولا الخرجه تاع اليوم كانت ولا اروع. ما بغيت نسقسيك، عرفتوا راني ولا مازال؟ اليوم ديت accident سوابيرا، دي الطيحه تاع كلاب، وراني فرحان normal. شوف معايا سوابيرا مسكينه شرا صاري. كاينه حاجة ما راهاش عاجبتني، درت لكم هاد التحدي. وصل الفيديو 100000 j'aime على ما كتشوف، قولوا والله. الفيديو وصلت 100000 j'aime، روح directement عند الكلب. وين الكلب؟ فاروق نعطيه يسوق. يا ودي روح خطيني، خليني نرقد. على بالي اني سامع فيك، سمونا تهلو فيها. اليوم عمرتها l'essence حتى ولات تقيه، parce que l'essence عندنا باش. شريت هاد الحية، بلاصيت وحده منا وحده منا، زيد جبت هاد ال produit باش نقوه، راني مقالشي كان خانز. زيد شريت لها هاد الحية وطبعت لها اسم، لصق عليا. يا درا النتيجه؟ يا درا خوتي، صوفي هذوك راها مستيك. في هاد اللحظة راني نخمم ندير لها السبه باش ما يسوق. علمني يسوق يا خويا، بصحتك نوضها. شوف باش تقلعها، غادي تكليكي هنا، تفريني في نفس الوقت. طيح سايق، لا إيه، قلعها. لا اصبر، مازال. هود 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 هود، قلت لك. في هاد اللحظة شوف، زيد لها فرصة ثانية. روح اركب اركب. شوف الحاجة الاولى باش تقلع الموطور، شنو دير؟ جلب جلب، بسم الله. تو بدينا نجلب. راك حاسبني انه هود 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 هود. زيد شفني للمرة A الثالثة. few moments later. السيد قلع بلا ما نوري له والو. صايب شوية، لا ارواح اجيب الموطو اجيب. bye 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 bye. افضل واخطر خرجه درتها مع صحابي. خوتي راه 8 تاع الصباح والبرد راه يقطع، الرعد راه يضرب يا محينك، شو ولا هذا الثلج راه يصفي وهر، وحاجه باينة وين غادي نروحوا؟ نروحوا للبحر. اليوم خاصنا نتمشوا 30 دقيقة باش نوصلوا لهاد الشاطئ. كيما كان عاش لينا directement طريق وكراطيبنا معاهم معمرين بالفحم، حاجة باينة نزيدو تشينا دجاجه، زدنا طلع منا جبني زيد شوية مرقاز. على بالكم بلي جبت الدجاج والمرقاز اليوم. كيما كان الحال، ولنا طايرين بالسعادة حتى A few moments later. فاروق تعطيها تاع كلاب. صوفا زعما جاي يجي باش يسلكها، شي يصرى لها في ميسكم. تبهدلنا بالغصه، ما نجمناش نهودو اكثر منها، نقردوها في هاد البلاصة ونضربوا فطور تاعنا دجاج بالمرقاز. داوين يقولوا في الدعوة وانا باينة انا شندير، باينة شندير، نتفرج عليكم. روح directement للكرطاب، وهنا صراتي كارثة. ما لقيتش دجاجه، انا نحوس عليها ما لقيتهاش. وصلنا كاع هنا وفي التالي الدجاجة ما لقيناهاش. 60000 من البجوج داس كوسينات من البجوج غادي داس نضربوا كوسينات. دجاجه بالتبرل، عطينا الدجاجة تاعنا حلها بالبوشيه حلها. يا درا قاعدة كي داير بعد ما وجد المركز plat هذا يحسدوك عليه. يا درا plat كي داير وزيد en face للبحر. مور ما كملنا، حاجة باينة اللي قلقوا بلاصتنا. لقيت لاصحابك في les commentaires باغي دير معاهم خرجه كيما هاد. خوتي راكم تشوفوا في هادي، ودني دارت واحد سباغيتي جديد. يا سيدي ما تعرفيش تغني، بالك درتي لنا projet شباب. روح directement لل supérette، mais خوتي غير جبتها بركي ما ديري فنش سكتي. نبداو ب l'emballage، نمدو لها 8 على 10. شاعر بنكهه الدجاج والبصل الحار، حل عليا ومن الداخل باينة تلقى اندومي شاك باي تلقى الذهب. حطيناها تغلى في الماء وزدنا لها les épices. حل عليا، حسيت بلي في les épices كاينه عفسه راهي ناقصه، ما على باليش. A few moments later. الاندومي تاعنا راها واجدة، فرغ عليا في الطبسي. الاندومي بيناتنا راهي شاهي، دروك la qualité تبان مليحة. ضربت العضه الاولى، ما نكذبش عليكم qualité تاع الاندومي. زيد العضه الزوجة، البنه تاع الدجاج كاين، البصل كاين، بصح ماشي حار. صبر صبر، ماشي غير انا ندوق، ما فاروق يدوق. هذا اندومي جديد ولا هم اللي رايك؟ تعمل هذا اندومي؟ اندومي جديد. تاع هذيك اللي تغني. عادي كول، مالك مشي تاعها. العضه الاولى الزوجة. يا درا البنه. غدار كذاب. مالك؟ ويرزقني. الى زوجتي المستقبلية، اذا ما تعرفيش ديري محاجب ما عندي ما ندير بيك. شنو؟ لا لا نساء. اليوم ضرب في خاطري المحاجب، ما كاش كيفاش ما ندوقو. رحت direction من برا لقيت واحد يبيع المحاجب، جيت فيها زوج حبات قلت ندوق. وتيشا ولا هذا المحاجب ولا؟ واه اللي كنطيبوه ما كاش كيفاش. رحت directement لل marché، شوية بصل، شوية فلفله، شوية طماطم، شوية سميد رقيق، هادو كاع جاوني غير ب 30. ودروك جماعة حان وقت الطبخ، نبداو بالبصله. mais دقيقة دقيقه، دير abonner راني نشوف فيه. نحطوا البصل بالله عليا، نحطوا البصل تاعنا في الزيت، كما الطوماطيس نقيها غاية، بلق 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 شبلق. افضل حاجة عندي هي هذه. واو، نزيدو نحطوا الطوماطيس ونخلطوها. الفلفله تاعنا ثاني نضربوها بتخليطه ونقيسوها معاها، نزيدو نقيسو مغيرفه منا. ودروك وقت الصح، كاس الاول تاع السميد، كاس الزاوج، شوية فرينه، شوية ملح، خلط لهم والديهم وقيس عليهم الملح. ابدا تخلط وتقيس حتى تخرج لك هذه النتيجة. A few moments later. كي توجد العجينة باش دير لها. المهم حكمت العجينة وخدمت قلب المتابعين تاعي ياضرب. المهم عمرنا المحجوبه تاعنا ودرك وقت التبلاع. يا درا خوتي نحصيلها افضل حبه محاجب في العالم. يا درا كي داير صح في البنه خوتي، بنه ولا اروع. يا اللي ما تعرفيش طيبي sauvegarder الفيديو باش تخدمي محجوبة المطلوع. خوتي راكم تشوفوا فيها البوراك. اليوم اخوتي نتوحم على البوراك، ورمضان باقي لا شهر، ما نجمش نصبر الله غالب. رحت directement restaurant تاع صحاب درا. يا خوتي غير شد دفتر الاسعار، بوراك algéroise ب 50,000 وقيله 5000 راهم غالطين. حطوا لي الماء تاع صحاب دراهم، خبز، صوص، جابوا لي زوج بوراكات اللي هاد الحياة يقولوا لك اسموها ما نعرفهاش. بسم الله، درت العضه الاولى. bon يا خوتي معمر بصح ماشي 50,000. واه واه نيشان. اروحوا معايا تشوفوا 50,000 شنو نجمو نديروا به. رحت directement شريتيها وحده ديال اللي فيها 10 حبات، شريتيها وحده البقرة الضاحكه وحاجه باينة في التالي نختموها ب viande hachée. بوريك مالك دورها مالك؟ اليوم نغلقها. هذا هذاك سؤال جاوبني عليه، مش تغلقها معاه. واش هو هذا السؤال؟ بوراك جزائري ولا مغربي؟ بوراك المغرب. بلع فمك بلع شاولا عاود عاود. ودروك خوتي ندير البوراك تاعنا. حل عليا دقيقة دقيقه، دير abonner نشوف فيه. يا راك نقيس les épices يا. المهم خلط عليا viande hachée وزروطها في الزيت. A few moments later. واخيرا راه واجد، حط الديول، شوية فرماج، زيد حط ال viande hachée وبلا حبيناها هكذا. كيما هكا خوتي خدمنا 5 حبات بوراك غير ب 50. اطلق مازال ما طابتش مالك؟ قلق قلق يا درا النتيجة ويا درا شحال معمر، بنا ولا اروع. يقولوا لي خوتي بوراك جزائري ولا مغربي؟ تحدي العصير المجهول. شو هذا عصير مجهول؟ تبع شو غادي نجيب لك ورقة من اليمين ورقة من اليسار وانت تختار عشوائيا، في التالي نخدم لك عصير، اذا تعرف شنو فيه تربح. ما تقوليش دراهم، ما تقوليش. الحاجة الاولى نبلع لك عينيك بال débardeur. اي ما فيش العرق. نيكولاس. شحال؟ 5. ركز شو. let's go. يمين ولا يسار؟ يمين. ارقص ارقص، ما على بالش باللي بدا بالمعدن. يمين ولا يسار؟ يمين. يمين. البطاطا البطاطا البطاطا. يمين ولا يسار؟ يسار. مالك انت تقتل في روحك. الدعوة بدات تصعب خوتي. يمين ولا يسار؟ يمين. يمين. الخطوة التالية، يمين ولا يسار؟ يسار. يسار. لا غالب، تفاح راه غالي. يسار. واه. اكسير. واه. دروك نحضروا العصير اللي غادي يدخلها لتوال. جيبوا طوماطيس قيس عليا، زيدوا طرف بطاطا قيس عليا، زيدوا الملح و limonade وهاد العشبه لقيتها درتها معاهم. خويا هحشم. خلطهم فرغ تيكيها، هذا هو العصير اللي غادي يدخلها للسبيطار. ماشي فاروق تفضل روح شرب وقول لي شرا الشاس بني الداخل. بنا حلوة بعد ولات حامضه. بنا الاولى limonade. زيد deuxième. كروطه. خسرت هاي خسرت. نقول لك شنو درت لك؟ واه. بطاطا طوماطيس ملح معدنوس. معدنوس. كم باقي لك الخراو ديالك؟ كم باقي لك؟